السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة يا رب. هنعمل النهاردة نسكافيه بالرغوة. معاكم يا حبايبي كوباية مية وكوباية سكر، البرطمان بتاع النسكافيه اهو يا حبايبي، برطمان النسكافيه فرغناه كله. كوباية السكر بقى انا هنضيفها بردك اهو، معيار واحد كله. كوباية مية، معانا المضرب الكهربائي. مفيش مضرب، في خلاط اتعمل في شفشق الخلاط عادي، مفيش مشكلة وهيبقى جميل برضه اهو. هنقلبه عادي وبعدين نشغل المضرب. المضرب بتشغل معانا اهي، شغلته اهي دلوقتي اهو. شغله كده ربع ساعة 10 دقايق طبعا ما يطلع معانا. شوفي يا حبايبي كمان قوامه جميل ازاي. طبعا انا موطيه صوت المضرب عشان ايه ما يعملش وش اهو يا حبايبي. شوفوا قدامكم جميل، شوفوا اهو. حط بقى في البرطمان. شوف بقى خلاص المضرب اهو، والم كله بقى بالمعلقة. احطه بقى في برطمان، في حلة بلاستيك، في اي حاجة تكون محكمة كده بلا غطا. شوف يا حبيبي اهو، اعبي في عند حلة بلاستيك العب دي فيها. تيجي بقى تصب كوباية اللبن في ثانية، في ثواني، وحطها المعلقة وتقلبيها حاجة. اهم يا حبايبي، عملت اهمت حلتين بلاستيك جمال اهمت ملانين. تحطوا بقى في التلاجة، وتيجي تعملي بقى كوباية النسكافيه كده، تقوم حاطة عليها معلقة صغيرة وتقلبيها، وألف هنا عليك. يلا شوف وشكم خير. شفتي يا حبايبي اهو، نسكافيه بقى كريمة جميلة اهو. والوقتي اهو معايا لبن اهو. طبعا انا مش عايزه اكتر، انا لو كترت يبقى وش جامد يعني حلو، بس انا ايه مش عايزه تكتير عشان ما يمررش. بحط معلقه واحده بس في كل ايه كوبايه. بالك زودي كمان معلقه عشان ايه
تعمل وش الوش يعني اللي هو، لكن انا قلت لها اعملي لي معلقه واحده بس. انا ما بحبش اشرب فنجان، انا بحب اشرب في الكوبايه. عشان ما شاء الله ماسكه في بتاع اهيت، ولا دابت ولا اي حاجه. خد بالك اللبن مغلي، سخن مغلي. بصراحه جميله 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 وسهله وبسيطه. لا نقعد بقى نرب ونعمل بالمعلقه ونوجع دراعتنا ولا حاجه. اهو يا حبايبي، شفت الوش؟ وش جميل وطعمها حلو وما حطش سكر. انا عملت بالسكر اللي انا كنت حاطاه في الاول، كانت مسكره وجميله برضو. شوف الوش بتاع ملك حتى، فنجان ملك اهو. شوف يا حبايبي، ملك هتزوقه بالشوكولاته دلوقتي. ممكن تحط معلقه نسكافيه، يعني رشه نسكافيه عليه كده جميله، بس ملك حطت ايه، بشر شوكولاته. شوف يا حبايبي، شايف الرغوه؟ بصراحه جميله جميله جميله. يلا جربوها يا حبايبي.